أنا بحب كل موسيقى فيها هامش ارتجال كتير كبير، يعني طبعا الطرب بشكل أساسي، الجاز طبعا، الفلامينكو، الموسيقى الهندية، وأي موسيقى مثل ما قلت فيها هامش ارتجال كبير. أول آلة عزفتها هي البيانو، تاني آلة عزفتها ودرستها بالكونسرفتوار هي الترومبات، وعندي مجموعة صغيرة من ترومبيتات، هيدي اسمها باكيت ترومبت، ترومبات الجيب صغيرة ونادرين هدول إجمالا. هاي وحدة، ما هيدي مثل ترومبت اسمها كورنت هيدي، وهيدي اشتريتها من أهم عازف كورنت جاز بفرنسا اسمه ميديريك كولينيون. كل سنة بياخد الجائزة الأولى ب مهرجانات الجاز هونيك، اسمها لي فيكتوار دو جاز، يعني اعتبر مثل الأوسكار تبع الجاز بفرنسا، مهم كتير هيدا. دور الغرام مشهد جميل مسك الختام. زياد رحباني مهووس بالموسيقى المصرية وبمؤلفين معينين بحبهم حب شديد، يعني واحد منهم الشيخ زكريا أحمد والشيخ سيد درويش، هدول كتير بحبهم هو. وروح سيد درويش بتحسها بموسيقى زياد بأغاني مثل أنا مش كافر إلى آخره، واللي هي كمان تحية للشيخ إمام هالغنية تحديدا. Il est 16h10 sur les ondes de Radio Liban, 96.2 FM. Vous écoutez Carrefour de Jazz avec Raif El-Amin. بحكم معرفتي وحبي لموسيقى الجاز، رحت عند مديرة الإذاعة الرسمية اللبنانية وعرضت عليها برنامج جاز، لأنه ما كان في برنامج على الإذاعة، وحكيتها بالتفصيل عن معرفتي وعن شو المشروع اللي بدي أعمله. وهو يعني برنامج بسيط كتير، عبارة عن 50 دقيقة بس، يعني بخلال هالبرنامج بفضل انه المساحة الصوتية تكون معظمها للموسيقى، فانا بعرف بس بالمغني باسم الالبوم، اي سنة سجل الالبوم ومين العازفين اللي معه. برنامج اسمه تقاطع الجاز، كارفور الجاز. في الثيم، عنوان الحلقة افانغارد جاز اند لاتينو، اسمي غيث الأمين. بواحد تموز او بسموه انتو يوليو 2010، راديو ليبان 96.2 اف ام. مش الحال، وعندي مستمعين كتار صار هلا، ومبسوط كتير بهالشغلة. عندي تايم اوت من الحياة، ساعة كل يوم بحط مزاجي، شو مزاجي اليوم أنا بالجاز بحطه، و90% بكون على الهواء، يعني قليل ما سجل حلقات. وهيدي ممارسة مهنة، بس على كل الأحوال طبعا متعة قصوى يومية. Vous écoutez Carrefour de Jazz avec Raif El-Amin, une émission du lundi au vendredi de 16h10. انتبهت انه ما بعتقد ما في حدا عامل فيديو جدي تحية للشيخ إمام. في يكون غلطان، بس أنا يعني طلعت وما لقيت شيء يذكر، فقررت أعمل له تحية على طريقتي. أنا ربيت على موسيقى الشيخ إمام من السبعينات بسمع له، يعني كان عمري 5 سنين 6 سنين، وبالعائلة نحن وطنيين يساريين اللي بدك يسميه. فشيخ إمام بدمي، مثل ما فيروز، مثل موتسارت كمان، مثل أم كلثوم إلى آخره. وأنا حضرته بحفلات، يعني في عندي علاقة شبه شخصية فيه لأني قدرت أحضره شخصيا. فحضرت بذهني فكرة إنه
اعزف شيخ إمام على آلة غربية، ونقيت لحن ما يكون فيه إرباع الصوت اللي هو البحر بيضحك ليه، لأنه هذا لحن بسيط وممكن يلقط دينة شرقي كما الغربي. بس الغربي فيه يعزفه، بس مش رح يطلع معه مثل ما الشيخ إمام ألفه، لأنه هو غربي والشيخ إمام شرقي، والآخر العازف هو بحط روحه بالموسيقى تيعطيها الحياة. والبحر بيضحك ليه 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 وانا نازله الدلع عامله القلال. بشغلي عامة في خطابين بيتناغموا مع بعض بس ما بيطابقوا بعضهم. المضمون والشكل بيشتغلوا بشكل منفصل بس بتناغم وما بيترجموا بعضهم. اسمها ميلوديكا. في ناس بفكروها لعبة للأطفال، بس هي آلة شرعية ورسمية، آلة نفخ هي. معظم الناس ما بتعرف إنه الموسيقى المصرية تبع عصر النهضة تحديدا، وكل الموسيقى المصرية اللي اجت من بعد عبد الوهاب إلى آخره، هيدي أصلا كلها أصلا من حلب. سيد درويش تعلم بحلب، واللي سبقوه واللي بعده، كل هالموسيقى اجت مصدرها حلبي تحديدا. فحلب عطت كتير للمشرق العربي ولمصر، والعكس صحيح كمان يعني. وحلب أهميتها تتخطى مصر يعني. الموسيقى الأندلسية اللي بعدين صار فلامنكو، هيدي كمان شامية أو حلبية، كمان راحت من هون من حلب ومن الشام للأندلس. حتى العمارة الشهيرة، العمارة الأندلسية أصلا حلبي شامي. فحلب مهم كتير الموسيقى، وعلاقتها بمصر يعني أساسية وقديمة كتير. هلأ يبدو كلام راديكالي، بس هذا تاريخ. أنا ماني من حلب يعني ولا حلبي، بس بدك تشوف سيد درويش، إذا بتعرف تحضر روح، بتعرف تحضر أرواح، حضر روح سيد درويش وهو بيقول لك. من بلاد ما بين النهرين قديم كتير، عمرها أكثر من 3000 سنة، وأكثر ناس طوروها هن الأكراد. والنسخة هيدي الحديثة هي أكراد سوريا ولبنان، هن اللي طوروها، وهي اللي بحبها كتير. بس للأسف أوتارا بعدهم ما تركبوا. ما فينا نسمع هلا يعني، كان لازم ناخد وقتنا نركبهم، بس هلا ما في إمكانية. بس بتهيالي البزق آلة معروفة يعني عند العرب. الثلاث لوحات اللي شايفينهم هون هن نتيجة 3 فيديوز عملتهم. هدول الفيديوز نوع من ستوب موشن انيميشن، يعني الفكرة مبنية الأساسية على الألسنية، على اللغة linguistics. وهي لعبة يعني كمان أساسها ماتيماتيك، إني شكل جمل من وراء هالأربع كلمات وتنويعاتها. يعني عمليا this shit took long، أخذت هاي الجملة وحطيت كل حرف لحاله، وقعدت تركيب جمل جديدة كل مرة. طبعا بسياق في مرح، في نوع من السياسة، بس مش بمعنى السياسة المباشر، في نوع من النقد اجتماعي إلى آخره. البداية هذا الفيديو هي مثل هيدي، بصف الأحرف والجمل اللي ما إلها معنى، وقبل ما أوصل على this shit took long بلش ألف الجمل اللي إلها معنى، مثل King lost his tooth. هلا literally بشكل مباشر King lost his tooth بتعني الملك فقد سنه. فيها تضحك أو لا، فيها تحدي للسلطة أو لا، فيها تحدي للملكية أو لا، هذا غير نقاش. ورجعت ختمتها بنفس الجملة
this shit took long لانه هيدي اللوحه كلفتني 18 ساعه شغل متواصل، يمكن اخذت بريك صغار لاكل لقمه صغيره بس، فشيء مضني ومنهك هذا الشيء. وعم اقول انه هذا الشغل كمان بلا طعمه شوي، فهذا شغل بتمسخر على نفسه، بيهزأ من نفسه يعني الشغل، بس هو جدي لا شك.